السلام عليكم البنات، j'espère ان شاء الله كامل تكونوا ملاح ولا فيديو هذه تلقاكم كامل بخير. Bon، في الفيديو تاع اليوم، déjà قبل ما نقول لكم، bon، في الفيديو تاع اليوم، الا كنتو جداد في la chaîne وراح يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش ديروا لي j'aime، abonner وتكومونتي وتخليو لي commentaire باهي باش تزيدوا تدعموني اكثر. Bon، في الفيديو تاع اليوم، كما راكم تشوفوا، على حسب الشوفه باينة بلي راح ندير لكم تنظيف عميق لشهر رمضان المبارك. ربي ان شاء الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا. ورايحه ثاني نشارككم ان شاء الله، يعني من الفيديو تاع اليوم و les vidéos اللي راهم جايين كامل تجهيزات رمضان، وش شرينا وكيفاش وجدنا وكيفاش رايحين نستقبلوا الشهر الفضيل. ما نطولش عليكم ونخليكم ذكا. Bon، راهي الحالة شوية مغبره tellement كنت مانيش في الدار، دوك عندي تقريبا شهرين لظروف غامضه. Bon، قلت لكم الحالة راهي catastrophe. يبان لكم هكذا بلي راهي نظيفة وكل شيء، mais راهي الغبرة الغبرة في كل جهه. ما على باليش له، زعما كي عدت خارجه سكرت كامل les rideaux كامل، ما على باليش. شوفوا التلفزيون، حتى التلفزيون ما على باليش كيفاش راهم داير، بصح راهو catastrophe. هنايا شوفوا، ها قشي يطايش الحاله. شوف دوش راهو ثاني catastrophe، كون نجيو نغسلو كامل الحالة كيف كيف. هنايا الماعن، ستر ربي ستر ربي، كنت غاسلتهم قبل ما نروح، سما الحالة راهي هنايا نظيفة. وشنو هي؟ لازم لي نجبد الحوايج اللي راهم هنا، راكم تشوفوا فيهم كيفاش، ونحطو نغسلوهم كيف كيف. منا راهي الحالة نظيفة، منا نعاود غير نجبد نمسحهم ولا نشللهم ولا شوف كيفاش راح ندير ونعاود نقلبهم. هنايا الفريجيدير كما راكم تشوفوا هاي في حاله، وزيت فرغانه. الزيت هذاك عنده دوكا شهرين ومخبي، لازم نسيحو sinon يدير لنا كاش حاجة. وزوج بيضات هذو، alors là زوج بيضات هذو عفنو. و congélateur ثاني راكم تشوفوا، سما كلش راهو فرغان، حاجة ما كاينه. نعتلكم اللوجيا، اللوجيا شوفوا البنات كيفاش راهي من النو والغبره ولات حاله. هنايا كما راكم تشوفوا القشه تاعي مازال، القشه تاعي مازال راهو هنايا اللي جبتو البارح. شوفوا هنايا الحاله، شوفوا كل شيء كل شيء، ها كل شيء مخلط، غير الزاوية هذه، الزاوية هذه راهي تهبل. Bon، ما نطولش عليكم ونبداو، let's go، هيا معنا. Sabes tú, te digo yo, ma la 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 la. Sabes tú, yo lo sé, yo ma la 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 la. Sabes tú, te digo yo, ma la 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 la. Sabes tú, yo lo sé, yo ma la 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 la. Hold me tight. I've been waiting so long for your touch, your smile. Since you left, I've been lonely. So hold me like it's the last night together. So hold me tight. Only you make me feel alive. You're my love, take me higher. Stay with me, never leave my desire. Don't you know my heart burns like fire? You're my love, take me higher. Stay with me, always be my desire. Don't you know my heart burns like fire? Sabes tú, te digo yo, ma la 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 la. Sabes tú, yo lo sé, yo ma la la. هنايا الحيوط ثاني وريغيت la baignoire. هذا الجبس هذا ما نقدرش نحيه، الله غالب. Bon، هنايا دوكا راغيت ثاني هادو وراغيت الحوايج تاع الصابون ومنا. رايحين دوكا نجيو نشلو كلش كلش نشلوه بالرشاشه. You and I, we're like wind, we're like fire. We laugh and cry. Something keeps us together, so close to fine. I can't think of no other to spend this time. Only you make me feel alive. You're my love, take me higher. Stay with me, never leave my desire. Don't you know my heart burns like fire? You're my love, take me higher. Stay with me, always be my desire. Don't you know my heart burns like fire? Sabes tú que digo yo ma la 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 la. Sabes tú, yo lo sé, yo ma la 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 la. Sabes tú que digo yo ma la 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 la. Sabes tú, yo lo sé, yo ma la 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 la. البنات، la chambre بعد ما كملتها هنا يعني كنت سيقت وعاودت قلبت، يعني باش ما نطولوش في la vidéo اكثر. سيقت وعاودت قلبت الحالة كيما راهي. ها هي. Mais البنات، حابة نبدل الديكور تاع الدار وما عرفتش، حابة ندير ركن صالات والله ما على باليش. متمنيه ندير ركن صالات انا والزوج تاعي، بصح ما لقيتش وين البلاصه، فهمتوا؟ انا نخمم يا نديرها هنا في النص يا نبدل الديكور كامل. الا عندكم كاش ديكور كيما راكم تشوفوا في la chambre هكذا، كيما راهي la chambre هكذا، ولقيتوا لي كاش ديكور خطك شي تلفت لي، ابعثوا لي في الانستغرام تاعي، دوك نخليه لكم في صندوق الوصف. Bon، كيما راكم تشوفوا هنايا عاودت نفضت الحالة كامله، خرجت الزربيه للبالكو نفضتها وعاودت قلبتها، سيقت la chambre هنايا. كيما راكم تشوفوا التلفزيون المدقلص هذاك اني مسحتو، الزجاج ثاني مسحتو. شوفوا كيفاه راهو البنات، راهو يبري، ها ما تحسوش اصلا باللي راهو كاين tellement مسحتو bien. هنايا هذو المخاد فاضلين على البساطات، ما لقيتش وين نحطهم، eh ben راني حاطتهم هنايا. هذو زبر دوك نديهم، هذو زبر دوك نديهم، خاطرش لاه كنت نافضتهم هنايا، دوك نديهم لهيه la chambre تاعي. و bon، هذه هي la chambre. دوكا كيما قلت لكم، اللي يحب نخلي لي كيفاش الديكور تاع chambre نبدلو باش ندير ركن صالات، ابعثوا لي في الانستغرام. هذا ما كان. دوكا نزيدو نروحو une autre chambre ولا نروحو la cuisine نكملوها ونزيدو نكملو مع بعضنا. الخدمه. البارح ما لحقتش باش نصور لكم، طحت حاشاكم كي الكلب، ما قدرتش مره، عييت فوق اللازم، حق ما درت العشاء ça y est. Bon، salon هنايا كيما راكم تشوفوا هاني هدلتو. المرة الجاية يعني ندير لكم جولة في الدار كامله. شوفوا ها هنايا، ها هي ثاني كيفاش كل شيء يعني معدول كيما راكم تشوفوا. هنايا ثاني حطيت هذه البوفه هنايا باش كي يجي راجلي ما يظلش يدخل بها حتى للدار، ينحي هنايا صباطو يحطو هنايا، يلبس حاشاكم ال claquettes ويدخل. Bon، وهنايا ها كيما راكم تشوفوا عاودت طرحت ال tapis، هادو les cadres مسحت لهم الغبرة تاعهم. و la cuisine، نروحوا للكوزينه. شوفوا كيفاش درتها كيما هكذا راكم تشوفوا فيها. هاي نحيت الفريجيدير منا، قلبتها منا، ودوك نجيب ال cuisinière ان شاء الله نحطوها هنايا. وهنايا ديكوريت بهذه هكذا حاجة خفيفة برك. هنايا شوف حطيت الفناجل تاع التاي، وهنايا les bols. هنايا ثاني حطيت الفناجل تاع القهوه، وهذاك اللي هي كاس، ما عنديش هنايا المواعين بزاف بزاف. وحطيت هنايا الروبو. هنايا كما راكم تشوفوا ال papier aluminium والطاس تاع البن والكيسان تاوعو، ومن هي السكريه تاع les bonbonnières. وهنايا ثاني ها حطيت القطاعه ومعها الاخر واش يسموه الحلاله. وهنايا ثاني كما راكم تشوفوا حطيت هنايا ال mixeur، ال panineuse، ال batteur، حوايج ال batteur. وهنايا حطيت الحوايج تاع ال four، الحوايج اللي يدخلوا لل four. هنايا ثاني حطيت الحوايج تاع الكاطو، ما عنديش حوايج بزاف. هادو ثاني تاع القطايف كما راكم تشوفوا، هادو ثاني اللي يدخلوا لل four تاع 26,000. هذه هنايا فاش نخلط les ingrédients تاعي، وهذا ثاني يدخل لل four قلت لكم. وهنايا حطيت هذه الكربايه تاع الخضره، وهذاك اللي هي دقيق، مازلت ما جبتش الخضرة ومازلت ما قضيتش. هنايا les épices، نحيت ال micro-ondes حطيته هنايا فوق الفريجيدير، وحطيت هنايا les épices، ال presse تاع القهوه، هنايا ملح وقهوه، وهنايا سكر. خاطرش الراجل كل صباح لازم ينوض يشرب القهوه، et ben حاطه هنايا كل شيء. هذه طابليه عندك هنايا مازلت ما خدمتش بها او شريتها، غير شريتها لي عجوزتي ربي يحفظها. وهنايا ثاني حطيت هنايا service تاع الجازوز، هنايا حطيت تاع ال flan، هادو تاع التاي ولا قهوة ولا كشما حاجه. هذه ثاني مع قطعه راني غسلتها. هنايا ثاني هادو تاع الفخار والطباسه اللي نسحقهم ديما. ومنا حطيت ال service تاعي ال noir مع الطباسه، ومنا هذيك la râpe. هنايا هادو ثاني نسحقهم ديما نجبدوهم ناكلو فيهم. وهنايا حطيت ال service تاع الحليب والقهوه، ومعاه البلاطو تاع الحليب والقهوه. هكذا كنت فرزتها منا. وهنايا كما راكم تشوفوا علقت هادو الحوايج هكذا. هنايا هادو هاني قلت لكم هذيك تاعها هاي، وهادو تاع البارح تاع العشاء. هنايا الكتات انا حطيتهم تاع المطلوع الصرافط، حطيتهم يشمخوا في الجافيل. وهنايا ها هي كيفاش درت لها. Bon، هادو الحوايج اللي غسلتهم البارح كامل، الكوكوت، البوبيطه هي ولا الكسكاس تاعها ليه طاوات والبوبيطات وذاك. هنايا ثاني بوبيطه الصغيره، les presses. هنايا حوايج النيلو تاع المايونيز راكم تشوفوا. هنايا حطيت المغارف، وهنا حطيت المغارف تاع les miroirs اللي راني لايحتهم في الفريجيدير، ولهيها الكرابه والجفنه تاع الشخشوخه والحوايج تاع ال robot. Bidon poubelle جا هنا، والفريجيدير مازال راح ندير لكم عليها vidéo spéciale كيفاش نظمتها كاملة هكذا. والطابله هنايا، ال cuisinière تجي هنايا. Bon، هذه هي كما راكم تشوفوا هاي هكذا برو هاي. وهنايا الدوش هاني غسلتو، الدوش يعني تاعي ماهوش parfait parfait، mais حاجة برك هكذا simple وخلاص. ها la chambre مازال وقتها، حابة نهار نعدلها مسقم ونعتها لكم، سما شوية فيها خلوطه. هنايا حاشاكم التواليت ثاني كنت غسلتها ونظفتها كامل، حاشاكم وحاشا قدركم، اعزكم الله. وهنايا la chambre اللي ثاني عدلناها نظفناها كيف كيف. هذه chambre تاع قعدة ولا تاع ضياف خفاف ولا هكذا كيما راكم تشوفوا. وهذه هي البنات، نتمنى ان شاء الله اذا كان عجبكم الفيديو تاع اليوم وعجبكم الترتيب تاعي وعندكم كاش نصائح اهلا، الانتقادات اهلا، كل شيء سما نرحب به. لا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime، commentaire باهي، وما تنساوش تخليو لي l'abonné اللي جداد معايا في la chaîne. انتهلاو في رواحكم، نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. تبقوا على خير ونحبكم، bye bye.